ده سماد عضوي من مخلفات الأرانب والطيور، متحلل وجاهز للاستخدام. احنا النهاردة ان شاء الله هنتعلم ازاي نخمر السماد اللي هو الحيواني بطريقة من الطرق. في عدة طرق المفروض ان احنا نتعلمهم واحدة واحدة، انما النهاردة ان شاء الله هنبدأ بطريقة منهم. طبعا قبل ما نبدأ في تخمير السماد المفروض ان احنا نغربله وننضفه من الشوائب ومن او الورق واي مسامير، اي حاجة موجودة عندنا. تمام، دي مخلفات فراخ وارانب، فالمفروض ان احنا نغربلهم وننضفهم زي ما احنا شايفين كده. تمام، وطبعا طريقة عمل الغربال اللي احنا بنغربل بيه احنا شرحناها قبل كده، وهتلاقيها في علامة الاي فوق دلوقتي ان شاء الله هتظهر لك. خليكم معانا. دلوقتي بعد ما غربلنا ونضفنا السماد اللي هو الغير متحلل وبدأنا نعبيه في البراميل وفي الجرادل، هنمسك مثلا الصفيحة دي الصغيرة دي كعينة نشتغل عليها. بعد ما عبيناها سواء بقى صفيحة صغيرة أو كبيرة أو جردل أو برميل، تمام بالشكل ده هنعبيها بالمية بالشكل ده. هنسيبها تشرب المية. هنملأ الصفيحة أو الجردل اللي فيه السماد اللي احنا عايزين نخمره لحد الآخر. أهم حاجة إن احنا المية توصل لحد فوق. بعدين هغطي الصفيحة كده وأحطها في مكان ضلة يوصل للشمس، بس مش ضرب فيها طول النهار يعني، بالشكل ده كده. وهنسيبها كده لمدة شهر. ده احنا برضو عاملينه، عملته امبارح. ده انا عامله امبارح بالشكل ده، سايب له مكان مغطيه بحته قماشه هنا، وسايب له مكان عشان يتنفس منه كويس. ودي برضو انا عاملها امبارح، ودي لسه هنعملها اللي احنا كنا بنغربل فيها دلوقتي، ودي برضو لسه هنعملها. ودي ناتج الغربله اللي طالعه من السماد ده اللي هيترمي. انما ده هنعمله دلوقتي بنفس الطريقه اللي احنا عملناها، هنعبيه ميه. بس طبعا انا اشتغلت على الصغير لان طبعا ده هياخد وقت كتير اوي، البرميل ده هياخد وقت كتير اوي عشان نعمله. تمام، فبعد شهر ان شاء الله هنكشف على الحاجه دي
على اخر 9 ان شاء الله. وهنزودها ميه تاني ونسيبها كمان شهر، ونفتح عليه كمان شهرين، هيبقى باذن الله سماد متحلل وناعم وزي الفل باذن الله. هنا زي ما انتم شايفين احنا عبينا البرميل بالميه وكده. بكمل برضو بعبي البرميل ميه لحد ما الميه تطلع فوق تمام بالشكل ده. تمام. بسيب انا البرميل بالوضع ده، طبعا بغطيه باي حاجه ليها مسام، واحط عليها تقل بالشكل ده. وبسيب البرميل لمدة شهر، بسيبه كده لمدة شهر. بعد الشهر باجي افتح عليه، ممكن الاقي فيه فطريات، الاقي فيه بعض الدود، فبكمل المية تاني تمام وبسيبه شهر كمان. بعد الشهر بلاقي البرميل اللي انا ماليه على اخره ده بلاقي ربعه تقريبا نزل اتصفى. ولما بتيجي تقلبه بتلاقي ان السماد اصبح سماد عضوي متحلل تمام، متخمر وناشف بالشكل ده تمام. وبقدر ان انا استخدمه واسمد بيه النباتات بتاعتي بامان، وده بيكون مفيد جدا في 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 تسميد النباتات. دي طريقة من الطرق اللي ممكن نخمر بيها السماد العضوي ده. زي ما قلت لحضراتكم من شوية ان انا عامله امبارح بالشكل ده ومغطيه وهستنى عليه شهر. ودي برضو دي اللي انا عاملها النهاردة. ودي المية اللي طالعة عليها دي على فكرة ممكن بعد يومين بكرة او بعده ممكن اخد المية دي على فكرة اللي هي الزيادة واستخدمها كسماد اللي هو اللي اسمه شاي الكومبوست. دي طريقة ممكن نبقى نتكلم فيها في فيديو تاني ان شاء الله اوضح لكم، وبيكون برضو على فكرة مفيد جدا للنباتات. يعني النهاردة عدى شهر 30 يوم بالظبط من اليوم اللي احنا عبينا السماد في البراميل وغطيناه بالمية. النهاردة ان شاء الله هنكشف عنه وهنزود المية تاني زي ما عملنا في المرة الأولانية. ده كده واحد، ده منظر الصفيحة اللي احنا كنا عاملينها صغيرة. طبعا ملاحظين ان هي هبطت تقريبا حوالي 4 سنتي. المنظر ده في عليها سوس مش مشكلة، هيروح بعد كده كل ده. بس برضو زي ما نلاحظ ان احنا ايه، زي ما احنا ملاحظين كده ان السماد بدأ يتحلل نوعا ما. دي كده التانية، البرميل الصغير برضو زي ما احنا ملاحظين ان السماد طبعا ده اللي على الوش، اللي تحت حاجة تانية، ان السماد بدأ يتحلل نوعا ما. الصفيحة التالتة طبعا هنا ملاحظين ان هي برضو نزلت سنتي، دي كانت مليانة على اخرها. فاحنا اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنبدأ نزودهم مية تاني ونستنى عليهم لاخر الشهر.
نفضل ده ميه لحد ما تبطل تشرب الميه بتاعتنا برضه، هي لسه بتشرب الميه يعني. لسه بتشرب الميه، لو احتاجت ميه تاني هنديها. دي ولد طبعا الصفائح هنا صغيره، واضح ان هي شبعت ميه لان الميه واقفه ما بتشربش، فهنغطيها على كده، نغطيها ونسيبها ايه شهر تاني ان شاء الله. لسه البرميل الكبير ده بيحتاج ميه، بيشرب ميته، فلازم نزوده لحد ما يبطل يشرب خالص. طبعا ده لسه جديد، بناخده دلوقتي من تحت الحاجه اللي مربينها، وهنغربله ونبدا نحطه في براميل برضه او في صفايح ونشربه. ده برميل بنجهزه للكلام ده. احنا خلاص نغطيهم على كده ونسيبهم شهر ان شاء الله، لاخر الشهر نفتح عليهم مع بعض. النهارده بعد شهرين او شهرين وخمس ايام يعني هنكشف هنكشف عن البرميل. هو بالشكل ده نشف كده وعمل كتل، هو كده. طبعا انا كنت غطيته بخشبة لان الجو لما مطر فنزل مية هنا فبلته شوية. فاحنا طبعا زي ما احنا شايفين ان كمية السماد هبطت جدا. يعني احنا كنا مالين البرميل لحد اخره، دلوقتي كل ده هبط مننا. فاحنا دلوقتي هنبدأ نفضيه، لان بالتأكيد بعد المطر اللي حصل ده في تحت جزء مبلول او مرطب، فاحنا عايزين نحطه في الشمس ونعبيه بعد كده في شكارة او في اي حاجة. كده انا فضيت البرميل الصغير والصفيحتين اللي كنت عاملهم من شهرين اللي هم دول، انا سايبهم طبعا ينشفوا عشان هعبيهم بعد كده في شكاير. لكن هو السماد او المخلفات بتاعه الارانب وبتاعه الفراخ اتحللت تمام زي ما احنا شايفين كده، ونقدر نستخدم السماد العضوي بالشكل اللي احنا شايفينه، او نستخدمه زي ما تعرفنا في
حلقة السماد والتسميد. ده سماد عضوي من مخلفات الأرانب والطيور، متحلل وجاهز للاستخدام في الوقت الحالي. طبعا دول برميلين كبار، انا برضو حاطط فيهم سماد عشان يتحلل. ودي شكارة فيها سماد غير متحلل، هعبيه في البرميل الصغير اللي انا فضيته دلوقتي. وبكده نكون اتعرفنا على طريقة تخمير السماد عشان نقدر نستخدمه بدون اي مشاكل وبدون ما يأثر بالسلب على الزرع.